السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة عائلة جوجو. هيا ننطلق إلى رحلتنا البحرية. تفضل صلي الفجر. طيب هيا نبدأ رحلتنا. ننتظر الشمس تطلع. نجهز أدواتنا للإبحار. هيمو ساعدني. نأخذ الإذن من بابا عشان نبحر. ممنون تتفاهم مع بابا عشان تبحر معانا. الطقس بارد والهواء قوي. يا هيمو نقدر نبحر. الموية باردة. النودي لا تبحرين بوحدك، استنينا. روح. أنا ببحر على الدولفين. أنا أبحر على الدولفين. أنا أبغى. أها فكرة، يلا نبحر سوا. معاذو. حورية البحر ساعدينا. يا الدلفين ما كفانا. يلا نفكر ايش نسوي.
النهار طلع ولسه ما خلصنا. يوه. أخيرا قررت النود تركب القارب. مع السلامة، رحلة سعيدة يا النود. ميمو استناني. متى عرفت بحل؟ لازم أعلمها. الوقت راح وانا اعلم النود. ساعدتنا حيوانات البحرية. كانت رحلة ممتعة جدا. لا تنسوا من اللايك والشير والسبسكرايب. اضغطوا على جرس التنبيه عشان يصير لكم كل جديدنا. باي.